هذا القنت هذا ترى مشهور، هذا القنت هذا مع صحاب زيرو صافو. جبتو هنا ال commissariat، ترى عرفتي جايبو البلاصة ديال الخطر. ما عرفتش الصباح تمشي. اخويا شوف الكاميرا راه كتسجل، راك مسجل دابا في راسك. مول location ما كيمشي معاه ما والو، كيقول له انا كاريها له، شي وزير. انا نضرب حداك القدام، ماشي مشكل. اه دازت، بارك الله فيك. سما شي هادي واش مصيفطه ليا؟ مصيفطه ليا غير الدور مع الزنقة انا تما. واش انت لداخل؟ صافي، انا دايرة عندك، انا دايرة عندك، راه الشارع انا دايرة. يو، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد و vlog جديد وفي تحدي جديد. كما تشوف العنوان، اليوم ان شاء الله غندير واحد التحدي اللي هربان، ولكن قبل ما نشرح لكم هذا التحدي هذا غتكونوا عارفين من العنوان، mais باغي نشكر بزاف الناس جداد اللي دخلوا القناة. كنشكركم بزاف، كل واحد خلانا شي commentaire زوين، بارطاجا مع صحابه، وخلانا شي like، خلانا like الفيديو. تبارك الله الفيديو تقريبا قرب يوصل 6000 مشاهد، 6000 واحد اللي دخل القناه، ما شاء الله، اللهم بارك، اللهم زد في ذلك. بغيت نشكركم بزاف الاخوان على ال support ديالكم، على الدعم ديالكم، surtout الناس جداد، الناس القدام، تحية لكم كاملين. انا عارف الفيديو عجبكم، ضحكنا شي شويه، نشطنا شي شويه، حاولنا نبارطاجيو معكم بعض المعلومات اللي صراحة اللي قلال، mais تحية لكم بزاف. قبل ما نشرح لكم التحدي عاوتاني باغي نحيي المنتخب المغربي على التاهل ديالو عاوتاني، الحمد لله غلبنا المنتخب الهولندي. عندنا الدراري اللي زوينين تبارك الله، خصنا غير نثيقوا فيهم ونشجعوهم. وهذا ما كان الفيديو ديال اليوم، غادي يكون فيديو اللي spécial. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد التحدي، انا باغي نتحدى راسي في هذا الفيديو هذا، اللي هو انني نحاول انني ما امكن نخدم 12 ساعة. دابا حاليا 1:57، 1:57 exact. So في هذا الفيديو هذا غادي نحاول ما امكن انني نخدم 12 ساعة ب inDrive، وغادي نشوفوا كل كورسه غادي نحاول ما امكن نحط لكم انا شحال ربحت فيها، وفي الاخر غادي نشوفوا شحال ال total. بطبيعة الحال ما غاديش نخدم غير ب inDrive بوحديتها، لحقاش كاين شي بلايص ما كتكونش فيهم الخدمة في inDrive نهائيا في كازا. المهم غادي نحاول نخدم بجوج ديال les applications، جوج ديال les applications، نخدم ب inDrive وواحد l'application واحدة اخرى اللي غادي نخليوها مفاجاة للفيديوهات الجايين ان شاء الله. انا عارفكم الناس ديال اليوتيوب، الناس ديال الفيسبوك عفوا، كتعجبتهم الطريقة ديال التصوير، كيفاش كنصورت لكم les vidéos، les POV، كيفاش صورتهم بارطاجيتهم معكم في الفيسبوك. غنحاول ما امكن نخلي لكم فيسبوك ديالي هنا وانستغرام. انستغرام مازال ما بارطاجيت فيه حتى شي فيديو، mais ان شاء الله غادي يكون هاد اليومين هادي ولا 3 ايام غادي نحاول نبارطاجيهم معكم. وفي هاد la vidéo هادي غادي تشوفوها هاد السيمانه، اليوم 1 juillet، 1 شهر 7، غادي نحاول ما امكن نبارطاجيه نهار 2 ولا نهار 3. والماتش ديال السبت، نهار السبت ديال المنتخب المغربي، غتكون واحد المفاجاة حتى هو، غادي نحاولوا اننا نخلقوا شي فيديو من هذاك الحدث ان شاء الله. المهم بلا ما نحرق لكم التفاصيل، let's go، نبداو الفيديو ديالنا ان شاء الله. انا déjà بديت الخدمه، انا ما كاينش حدا الدار، كاين بلاصة واحدة اخرى. déjà جبت واحد الكورسه لهنايا بواحد l'application واحدة اخرى عاوتاني، غادي نكثر عليكم les applications. So دابا غادي نشوفوا على الله على الله على الله تشد لينا شي course، غادي نحاول ما امكن نشوف تشد لينا شي course معاكم دابا live، باش نحاول ما امكن نبارطاجي معاكم الاجواء كي دايرة وكيفاش كنشدوا les courses ان شاء الله. هو شوف، هما كاينين les courses، ماشي ما كاينينش، ولكن المشكلة هو في الثمن. بعض المرات الثمن كيكون لا علاقة وما يمكنش تاكسبتي اي حاجة باي ثمن، هذا راه ما يمكنش. الناس اللي انتقدوني قال لك اودي انت كباس وهادي كباس، زعما كتاكسبتي باي ثمن. اخوان، انا ما كناكسبتيش باي ثمن. انا الا بارطاجيت معكم les screenshots ديال inDrive راه تبقاو حالين فمكم. المهم خلوا داكشي مستور، و نقدر نقول لكم بانني انا يمكن باقي يلاه كنتعلم. المهم ما ديوش عليا، ما ديوش عليا، باقي كنتعلم مع خوكم. ولا كانت شي نصيحة حاولوا تبارطاجيوها معنا في les commentaires ديالكم ان شاء الله. وانا هنا كنتقبل اي حاجه، غير هو الله يجازيكم بخير ما تبقاوش تسبوا في les commentaires، راه تدي واحد الاسم كبير. ما تبقاوش غير تسبوا، راه داكشي اللي كتشوفوا في الفيديوهات راه ماشي هو في الحقيقه. So ما تبقاوش تسبوا عباد الله، ماشي غير انا ولا شي حاجه، mais ما تبقاوش تسبوا غير هكاك، الله يجازيكم بخير. شوفوا راه بغات لينا واحد ال course هنايا، هي بغات ما بغاتش، الله يسهل عليها، هادشي اللي كاين بحال ديما. الله عرفتي، تبارك الله، كاين اليوم واحد الحرارة اللي ما تصورش، كاينه تقريبا واحد 30 32 درجه. شوية بديت معطل، mais الحمد لله هاي شدت لينا ال course الاولى، غادي نحاولوا نعيطوا ليها. هذا skip. نحاولوا نعيطوا ليه. الو. Allô. Hey, how are you? Oui, I'm fine. Can you cross like the road to the other side? Yes. Yeah, thank you. It's like my car. It's the سميتو the plates number 7. Okay, a grey car. Okay. Green car. Not green, gray. You wearing like a green T-shirt, I think, yeah. شتينا هاد ال course هادي، شتينا بواحد الثمن مزيان صراحة. Hey boss, how are you? Doing good? Yes. Doing good, thank you. It's like for Siddharth, yeah? Yes. Siddharth, okay. I pronounce the name correctly or? Sadat. Sadat, okay. Sadat is like, Sadat maybe it's an Arabic name, no? Yes. Okay. You are originally from? Burkina Faso. Burkina Faso, okay. We are all African. How was your day? Good. It's very hot today, huh? المهم يلا وصلنا السيد، حطينا صافي، تخلصنا من عنده قبل، جبتو هنا ال commissariat. ترى عرفتي جايبو البلاصة ديال الخطر، ما عرفتش شحال تصورت اللقطة اللي دازت. المهم غنشوفو في المونتاج. الاخ اللي كيدير لنا المونتاج الله يجازيك بخير، شوف لنا اللقطة واش صورات. جبناه حطيناه حدا ال commissariat ديال البوليس هنا ديال الفيدا، واسمع عليا وشدت لينا واحد ال course في الطريق عند رايبنيز. المهم هادي شحال ربحنا فيها، والاولى حتى هي راه شفتوا شحال ربحنا فيها قبيلات. هذه الثانية، المهم شدوا معايا الحساب، هذه ال course الثانية، هذه ال course الثانية في النهار، والاولى في inDrive. المهم ال course الاولى في واحد l'application، وال course الثانية ها هي معكم دابا في inDrive، والثالثة حنا غنمشيو نهزوها دابا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، اللهم يسر ولا تعسر. صونيو عليه شوفوا فينا هو. امين. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام، شرف، ça va بخير؟ الله يحفظك. كلشي مزيان؟ انا واقف في الزنقة، فين انت؟ ها انا خويا. مول الداسيه؟ مول الداسيه، انا هو مول الداسيه. نديرو هنا هنايا طق طق. السلام عليكم. وعليكم السلام، شرف، ça va بخير؟ الله يحفظك. كلشي مزيان؟ الصهد اصاحبي. حنا طالقين la clim. راك حسيت بها. حنا طالقين la clim. الحمد لله طالق. لا خويا، وانا ما نمشيش، سميتو، انا ما نمشيش عرقان تتلصق الله يا خويا الله، على 10 دراهم ديال المازوت ولا 20 درهم. ها؟ هادشي اللي كاين. انت راه خدام جوج نهار، راه bien sûr خاصك دير la clim، راه ماشي 12 د الليل. وكاين واحد القضية، كاين بعض ال clients كيطلع كيقول لك خويا طفيها. كاين اللي ما تيستحملش. ما كيقدرش عليها، سبحان الله، ما عرفتش واش عنده حساسية ولا الله اعلم. ما عرفت، راه ما يمكنش. ما يمكنش تعيش بلا بها. دابا ما عرفتش 33 درجه ولا شحال. مازال تزيد. مازال. 36. الله الله الله، واللي غيوجد. ما خصش تحس بهذه كاع. والله العظيم. غتضرب في الخوا. اه والله يصاوب، نخدموا بالليل، نخدموا في العشيه. انتوما ما عندكش مشكل؟ تيبرد الحال وقت ما بغيت. وشحال ما بغيتي. صافي. تولي السوايع ولا؟ لا لا لا، شوف سبحان الله. تجبد عليها تجبد. شوف رزق الله، بعض المرات كتخدم نهار كامل كتصور داكشي اللي كتصورو في ساعتين د المكان. فهمتني؟ هادشي داير بحال البورصه، طالع هابط. شوية رخفوا عليكم ولا باقي؟ ايوا ça va ça va، ولا شوف. c'est pas يقادوا هادشي. خاص ان شاء الله. هو شوف، غير الانسان خاصو يكون شوية يعرف يخدم غير عقله. واش انت دابا دخلنا عليك بالله غادي للمحطه مثلا، la gare مثلا ديال ال train، 70 طاكسي واقفوا وغادي حداهم، وراه ما يمكنش. فهمتي؟ عطيهم شوية ديال احترمهم عاوتاني حتى هما وهذا. فهمتيني؟ معقول هادي. ما حدك باقي ماشي قانوني، خصك تسلك. ما يكشف العالم كله هكا صاحبي، حنا باقي معطلين. ايوا اش غدير، حنا راه عزاز علينا التخربيق وهادي وطلع وهبوط. في شي واحد. حتى الطاكسيات دابا راه غادي سميتو غادي يزيروا عليهم واحد ال cahier de charges. امرا اش غنديروا ليها؟ واحد يسلك راسو. دير الماء منين يدوز. هادشي اللي كاين. فهمتيني؟ قضي غرض. صافي، حيت لحقاش تمشي لك الطوموبيل، تمشي لك permis، تمشي لك شحال من حاجه، عاد دوز عند وكيل الملك شحال باش غيحكم عليك. شنو ماشي تيدوزوها جنحه ولا غير؟ شنو النقل السري، عقلت على الايامات ديال ايردوز وكذا، ما كان تيدوي معاهم حد، تقول شي واحد يدوي معاهم. حنايا دابا لا. تيدوزوها جنحه. تدوزها جنحه، فهمتيني؟ واللي كاري طوموبيل تا مول location تيمشي. يا مول location ما كيمشي معاه ما والو، كيقول له انا كاريها له pour loisir. عارف شنو يدير بها. ما عرفوش انا شنو دار بها، انا كنكريها له تيقضي بها غرض ديالو، فهمت؟ مول location تيخرج طوموبيلته راه عادي، عنده واحد السيمانة 10 ايام راه تيخرجها، فهمتيني؟ يخلص ليها 1000 سميتو. fourrière. fourrière ديالها والمسائل ديالها، تيخرج طوموبيلته عادي. انت المشكلة لا، حيت بعض المرات كيديو لك permis، بعض المرات ما كيديوش. كاين des cas اللي مشاو في، كاين دراري مشى لهم permis يمشي 3 شهور، لا عاودتي تمشي 6 شهور، لا عاودتي يمشي مره، فهمتي؟ شنو تيحكموا عليك؟ sursis ولا شنو كيدير؟ ما كاين لا sursis لا والو، مخالفة كنخلصها ديال وكيل الملك، غرامه. غرامة تقدر 4000، 3000، 5000، 7000، كل ما 7000 درهم كل مرة وكيفاش. خلينا. فهمتي؟ وكاين دراري اللي ما شدوا لهمش permis. يلا خويا، هو ما دزتي ما خليتينا ندوزو. مشى عليك على هاد الفرص. هاد ال course الثالثة كملناها، الله يخلف، الله يجعل شي بركة. دابا عندنا واحد ال course اخرى في واحد l'application اخرى. ما عرفتش صراحة الله علاش الكاميرا كتبقى طفى ليا، je sais pas علاش. نشوفوا علاش. السيد هذا اللي كان معنا اللي عمرها دار، تكون سمعتو conversation بيني وبينه. دابا هذه السيدة اتصلت بينا بحال تعطلنا عليها شوية وقيله. قلت لك انا حدا ال BMCE، ما عرفتش انا اين BMCE كدوي عليه، البنك الشعبي. نشوفوا هاد الروينه هادي. دابا بنادم اللي كيتحرك من بلاصتو هذا هو الاشكال اصاحبي، كيخلق لك مشكل، والله الا كيخلق مشكل، كتولي تقلب عليه وروينه يا صاحبي. راه وعليكم السلام، لاله بخير. قلتي لي BMCE ولا BMCE؟ سمعت BMCE. كنقول انا ما كاينش شي KMC هنا. هم؟ عرفتي هذيك l'université اللي كاينه حدا شي؟ ان شاء الله l'université ديال سميتو ديال ال médecin. هنا السلامة، بارك الله فيك. شكرا. دازت، بارك الله فيك، سلامة. تقريبا هذه ال course عقلش الاولى، الثانيه، الثالثه، هذه ال course تقريبا الرابعه، ياك؟ ال course الرابعه، ودابا غادي ال course الخامسة ان شاء الله في الطريق. المهم ال course الرابعة شحال درنا فيها تقريبا تشوفوا هنايا. ال course الخامسة حنا في الطريق ليها ان شاء الله يا ربي. اللي لاحظت واحد الحاجه، شي client ملي تيركب معاك انت تكون داير كاميرا، واخا تكون هي حاطه هكا، المهم ما كتصورش جهته، هو تيحترمك واحد الاحترام والله ما تصوروا، واحد الاحترام كي هذا كيطلع بشوية وما يردخش الباب. علاش؟ حيت كاينه شنو تيحسب له؟ تيحسب له بان راه الفيديو خدام وراك كت سميتو تقدر تريكلامي به، تقدر تريكلامي به، وعندك يعني عندك الحجة عليه، فهمتي؟ دابا صونات لينا البوله ديال المازوت قبيلة، سالينا المازوت، بقات لي شحال البوله باقي فيها تقريبا واحد شوية باش نخدموا هاد حتى ديك الجوايه الربعه هكاك. المهم غادي نحاول ما امكن ندير المازوت، mais ما كنبغيش ندير المازوت دابا في النهار، كنتمنى نديرو بالليل. وشي افر الحريفيه راه عارفين هاد القضية هادي. واحد شوية نمشيو نديرو المازوت. المهم دابا نمشيو انا في اتجاه دابا الكورسه ديالي الثانية، الخامسة عفوا، وناخذوها ونشوفوها فين غادي ان شاء الله ونتوكلوا على الله. بنادم صاحبي وتا راه العيالات والله حتى مشكلة معاهم في السوقان ديالهم. حتى دابا هي normalement بلاكه. ممنوع الدور، ممنوع الدور، وبنادم كيدور باغي يدير demi-tour اصاحبي. ما فهمتش انايا باش من عقلية كيدير، ما فهمتش. واخا انا بعض المرات كندير داكشي، ولكن اش غدير؟ ها هي annulation، ها هي حنا غاديين annulات السيدة كاع. Merde. المهم لعله خير. دايرة وفي الاخر ماشي هكا، ولكن حنايا غادي اش غنديرو؟ هي باغا تمشي، باغا تمشي، غادي باغا تطلع لينا دابا ال course. سير سير، اش غنديرو حنايا؟ ما عندنا ما نديرو. السوق قاصر بينا صح. Normalement تكون هنايا في الطريق. سوق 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 سوق، ما عرفتش فين هي. هادي كتلعب ولا ما عرفت مالها هادي. هاد ال course هادي ما عرفتش مولاتها واش كتلعب علينا، ك demander course والاخر كت annuler، je sais pas علاش. دابا هاي دابا ثلاثة المرات دابا هي كت annuler. دابا حنا دابا وصلنا عندها كاع. اختي انا ما غاديش ن accepter ك انايا. تكون عندها السبيطار ولا شنو؟ انا جينا. الخاو ديالي سير شي وحده مشاح وقهوة. ترى كاين العذاب الخاو ديالي، العذاب 35 شهر صاحب بابا الصعد هذا، هادشي كي كنديرو باش نخدم مع الزوجة كويتات. دابا طيب بغيت كنت سلقت انا دابا طيب. انتم كما كتشوفوا وصلنا لل localisation، السيدة في وسط السبيطار. ما يمكنش انا غندخل نجيبك انا في السبيطار لداخل، والله ينعس الشيطان. انا واقفين كنتسناو على برا على الله تجينا شي course. حاليا شدت لينا واحد ال course باش نهزوها. البلاصة اللي جاتني فيها ال course ديال قبيلة عييت واقف كنتسنى هنايا، ما عاودش demandات، فنعوجو نمشيو شي قنت اخر. دابا جاتني واحد ال course ما بعيدش عليا بزاف. واش كيدير هذا؟ شوف واش كيدير هذا، شوف ما شتيناش كاع والو، انت والو ما توقفيش. انا عندي كاميرا كت recorder، دبر راسكم، دبروا راسكم، دبروا راسكم. تبعوا ال GPS سهل لينا، متعطلوش. ما عرفتش سميت ديال هذا. كاين الحرارة تبارك الله، داكشي علاش طالق la clim. La clim ماشي دايرة على وديت ال client، دايرة على وديتي انا الاول قبل ال client، فهمتوني؟ وكاين اللي ملي كيطلع كيعجبو الحال على وديت la clim وهادي كي noter ك، يدير note مزيانه، يقدر يعطيك pourboire مزيان، فهمتيني؟ Pourboire ديالك مزيان. ايوا كل واحد وكيفاش يشوف هاد اللقطة هادي ديال خدام، انا خدام وطالق la clim وهادي. انا عاجبني الحال بحال هكا. ما يمكنش نبقى غادي خدام ولا غادي سايق الطوموبيل بحال هكا الشمس والحرارة. اليوم راه مع 35 ولا مع 36 دابا، وعاد جايين الايامات ديال الحرارة اكثر من هادشي هذا اللي كنشوفو دابا، وما نطلقش la clim. Je préfère نمشي مرتاح نبرد مع راساتي، بخير، احسن من نبقى غادي وانا كنتعرق بوحدي وتنلصق بوحديتي او لا. لا انا هادشي كيبان ليا، ما عرفتش كل واحد عاوتاني شنو تيبان ليه. انا هكا كيبان ليا مرتاح بخير، كاين لا عرق لا والو، مبردين مزيان. هنايا ما عرفتش فين هي. حنا وصلنا دابا mais الله اعلم فين هي. المهم باش نشرح لكم واحد القضية، الخدمة ديال VTC ما يمكنش تعول juste على une application، بحال مثلا تعول على inDrive، حيت بعض المرات inDrive تيطيح فيها الثمن. so باش انت ما تضيعش راسك خاصك دير اكثر من application يكونوا عندك في التليفون ديالك اللي تقدر تخدم بهم. اما عولتي غير على وحده راه ما يمكنش. هذا ما كان كنظن واقيلا هذا هو ال client اللي جاي. السلام عليكم. عليكم السلام chef، ça va بخير؟ لا ماشي مشكل، كلشي مزيان. والله الا الحمد لله. الحمد لله. كاينه سخونيه. اوه بزاف، ومازال جاية مازال جاية. شهر 7 دابا صافي، الوقيته ديال الحرارة دابا صافي 7 و8. دابا الناس يقلبوا على الظل، الظل كان شي بحار ولا شي حاجة. شوف شحال ديال الوقت عندنا فيه؟ واحد 20 minutes تقريبا. c'est très bien. مع 15h30 في حدا البنك الشعبي الاولى ديال عبد المؤمن، ديال عبد المؤمن. ان شاء الله. جيتي من فرنسا؟ لا كنت حدا الشيخ زايد. كنتي حدا الشيخ. حدا الشيخ زايد. كومونديت inDrive هي الاولى. ويلي محنون. مالو ما جا حتى واحد، ما كاين. شنو وقع ال inDrive؟ ما كاين حتى واحد. ما جاوبونيش حتى واحد، ما جاوبني. بقيت كنتسنى وانا كنت كنتسنى نتسنى، عاد صاحبي دير لا ماشي قال لي دير. عاد تفكرت بان عندي يوم انا عندي طوموبيل، ما بغيتش ندير طوموبيل على قبل l'embouteillage اللي تما stationnement. صح. تما صافي قلت له خليك جالسة ندوموندي inDrive ولا داكشي اللي كاين مزيان. انا رجع كانت عندي يونغو حيت و inDrive تما، حيت ما درت دابا وانا نعاود ثاني نانستاليها في البلاصة. والله هادشي باش كينفعوا les applications بحال دابا الواحد واخا تكون عنده الطوموبيل ديالو. وشنو كاين بلايص في كازا راك عارف بحال عبد المؤمن بحال هادي ما كتلقاش stationnement. اللهم الواحد غادي يمشي على غرض ديال ساعات المكانة، داكشي اللي غيخسرو مازوط والوقت وهادي. نتلاقاو مع السيد، خصني نجلس انايا نبقى نقلب فين غنستاسيون. stationner غتقبضو. بصح وتقدر تبعد وخاصك تمشي عاوتاني. شي هاد الدراري الله يهديهم. حتى شي هادشي. ال course السادسة ما عرفتش شحال الحساب دابا، شدوا معنا الحساب الله يجازيكم بخير، لحقاش انا راه كنتلف الحساب دابا. واقيلا ال course السادسة حنا كملناها، تخلصنا وصلنا السيد تخلصنا، الله يجعل شي بركة الله يخلف. هاد الشارع هذا معروف، ما كاينش اللي ما كيعرفوش في كازا. نشوفوا على الله ندبروا شي على شي course هنايا ان شاء الله يا ربي. واحد ال course دابا لقيتوني في الطريق غادي لعندها نجيبوها ان شاء الله. ايوا. هذا مكان ان شاء الله يا ربي. course زوينة هذه نقية، غنمشيو نديوها دابا. المهم كما قلت لكم راه ماشي غير inDrive اللي غادي نخدموا اليوم. اليوم عندنا التحدي ديال 12 ساعه، ما يمكنش نبقاو واقفين. اشوفوا 12 ساعة شحال نقدروا نصوروا فيها ديال الفلوس. المهم دابا تقريبا دازت واحد ساعة و33 دقيقه، قول ساعة ونص. الحمد لله كتبان لي الامور غادا مزيان. هادشي كاع كتبان لي الامور غادا مزيان، كاين شوية الحرارة mais ما عندنا ما نديرو. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. وائل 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 وائل، ترى بنادم صاحبي راه مشكلة مع هذا الرايف. والله هادو صراحة ما ننصحكمش شي واحد يوقف فيهم، لحقاش فهمتيني تيجيبوا العين على المخزن وهادي. راكم عارفين الواحد يوقف في بلايصه مزيانه. انا هنايا وقفت لحقاش ما كاينش كيفاش نديرو نوقفو. المهم نشوفو هذا فين غادي، الله غير ما يكونش مصدرنا شي قنت. السلام عليكم. عليكم السلام. وائل ياك كلشي مزيان؟ وصلنا السيد للبلاصه ديالو. حنا دابا حاليا في عين الدياب. هاد ال course هادي وصلناها، نطلع لكم هنا شحال فيها، شحال ربحنا فيها. ايوا نجيبو دويره هنايا حتى لجهة شكون اللي قريب هنا؟ قريب Morocco Mall كنظن. المهم حنا هنايا تصيف نجينا شي course ان شاء الله. لقيتوني دابا حدا Morocco Mall. صراحة الله ما كنحملش نهز من هنايا، علاش؟ لحقاش البلاصة كنت محضي بزاف. جاتني واحد ال course دابا بعيد على Morocco Mall بواحد كيلومتر، اللهم نمشيو ليه، نمشيو لعندها ولا نصدقوا خالقين شي مشكل هنا ولا شي حاجة، اللهم اتساع ولا المشاكل، هادشي اللي كاين. وهنايا غنقول لكم واحد القضية، لا بقيتي غادي جاي ل Morocco Mall هنايا البوليس غادي دغيا يعقلوا عليك، دغيا غيحفظوك، surtout كل مرة معاك بنادم جديد راك معيق. المهم هاد ال course هادي واقيلا الثامنة يمكن في هاد الوقيته، دابا حاليا 4:17 دقيقة، بدينا مع الجوج تقريبا، دابا شي 2 سوايع و17 دقيقة باش بدينا. ال montant اللي وصلنا ليه غتشوفوه هنايا في الشاشة، في شاشتكم او على شاشتكم. غادي نمشيو نحاولوا ما امكن نهزو سي شي accident خايب هنا يا ربي السلامة. Oui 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 accident خايبه. المهم ما علينا، الله يستر الله يحفظ، تكيسوا شوية في الطريق. هادشي الهضرة ديال جميع المواطنين والمواطنات اللي كيسوقوا. دابا حاليا حنا غاديين نهزوا هاد السيد هذا normalement ماشي ب inDrive، بواحد l'application اخرى. دابا باش تفهموا دابا ال concept، normalement هو التحدي اننا نخدموا 12 ساعة غير في inDrive، ولكن inDrive ما عطاتنا والو. اش غنديروا؟ غنبقاو مربعين يدينا؟ ما يمكنش، خصنا نتحركوا بخدمة اخرى وب application واحدة اخرى. المهم حنا قربنا دابا نهزو السيد، نوصلوا لل destination ديالو، وان شاء الله نكملوا معكم باقي. الفيديوهات. بسم الله الحاج. السلام عليكم. ضروري. سلامة الله سيدي، لاباس؟ الطوموبيل عندك فيها ريحه زوينة. ياك؟ والله العظيم. الله يحفظك يا سيدي. الله. ريحه زوينة ومبرده. اييه. الله يبارك عليك. امين يا سيدي. ايوا ضروري. الحاج. صافي، الله يعطيك الرضا. انا كنت اول مرة اللي عندي في الدراري كلهم. الله يجازيك. الله يعطيكم الرضا. هذا المرضي نتاعي. يلا لقيتو لي، يلا درت واحد ال course دابا. خدينا الحمد لله، وصلنا تخلصنا. دابا حاليا كنتسناو والله تكون شي حاجة. من قبيلة وانا كنتسنى، ماشي من قبيلة، يلا شي 3 دقائق ولا ما عرفت 4 دقائق. كاين واحد الحرارة اليوم ماشي عادية، والله ما عادية. la clim ما حبستهاش، mais راكم عارفين بدينا شوية معطلين اليوم. اي عادي. نشوفوا واحد ال course هنايا. مشات سبحان الله. صراحة خدمة ça va ça va، كاين شوية الخدمة، المهم محركة الوقت ça va. اليوم راكم عارفين الاربع والسيمانة كتكون الخدمة شي شويش. ما عرفتش واش كتوقع ليا غير انا بوحدي شي ولا لا. بعض المرات l'application ديال inDrive كيوقع فيها بحال شي glitch ولا كتقال ديال بصح، واش من التليفون واش الله اعلم. OK نحيدو هادشي هذا، طان طان طان، نحيدو كلشي. كاين الحرارة تبارك الله. دابا انا الطوموبيل مطلع لي هنايا كاينة 35 درجة ديال الحرارة، mais على برا تكون شي 33، 32، 33 تقريبا. وراه كاين الصهد، كاين الصهد، اللهم بارك. في 3 سوايع ونص نكونو وصلنا تقريبا شي 250 درهم يمكن، هذا هو الحساب. المهم بقاو شادين معنا الحساب ان شاء الله حتى نكملو. شنو لينا une course دابا غادي نشوفو منين غادي ندوزو ليها ان شاء الله، شنو نجيبوها، ديوها البلاصة، ديوها ال destination ديالها ان شاء الله يا ربي، ونشوفو كلشي. شوف بالنسبة لواحد القضية، غادي يبان لكم بحال مسخسخ، بحال عيان، بحال c'est vrai. راه شنو هو هادشي؟ انولات ال course اللي كنا بغينا نمشيو نهزوها دابا تا انولات. ايوا هادشي باش ما كنبغيش انا نخدم بهاد l'application هادي. كتعرف راسك حتى امتى انولا هادشي. الشرطة الادارية شو اللي interdit ولا ما عرفتش، ماشي interdit. شوف شي ضليله هنا نوقفو تجينا شي course ان شاء الله. ترى كاينه واحد الحرارة ماشي عادية، والله ما عادية. وعاد قال لك مازال جاية الحرارة هاد الايامات، مع الله يلطف بينا وصافي. هذا ما كان، mais الحمد لله مبردين في la clim وهادي. دابا حاليا هاد الوقيته دابا اللي حنا فيها 5 و 17 دقيقه. Normalement كيخرجوا الناس اللي خدامين في les sociétés وهاد الشركات وداكشي، surtout جهة CFC Area Mall، دوك النواحي. Mais ما كنبغيش نمشي لتما حتى تجيني شي course عاد نمشي. ايوا هذا ما كان. العصر دابا قرب، البلايصه ديالنا نوقفوا فيها واحد شوية نرتاحوا. انا كما قلت لكم الفيديو اللي فات، ما نبقاوش غير تجريو، وقف اخويا، ارتاح شويه، تنفس وكمل. السلام عليكم اختي، بخير؟ كلشي مزيان؟ Ça va الحمد لله. انتي في ال rond-point واقيلا، ياك؟ انا حدا la banque. هنا la banque الشعبي؟ شعبية تجارية. التجاري والشعبي، ياك؟ صافي واخا. انا حداك اختي، انا حداك، داسيا لوغان. يلا يلا مرحبا. درنا واحد ال course دابا inDrive مزيانه، قريبه لينا تقريبا شي 80 متر، ما كاملاش. انا نتسناوها ناخذوها دابا، قريبه مزيانه بثمن زوين، ما فيهاش حتى كيلومتر ما فيهاش. انا نهزوها دابا ونديوها ان شاء الله destination ديالها يا ربي. في هادي وشنو مصيفطها ليا؟ مصيفطها ليا 5 دقائق ونزل. انا ندير معاك واحد اللعيبة مزيانه. شناهي؟ نخليها تنزل ولا سمحي لي اختي نمشي انا، فهمتي؟ هذا مكان، الله يعاون الله يعاون. كنديماري بلاصتي مزيان ياك، باش ما تبانش معيقه، ونشوف حالاتنا. خليها اخويا. المرة الجاية تعلمت ندير بحال هاد القوالب هادي. هاد الناس هادو راه ما كيحشموش، والله ما كيحشمو. ما تشوف. سلام. نعم. فين تعطلت عليك شوية؟ ماشي مشكل. عندك صرف بعدا ياك؟ صرف عندك ياك؟ هم؟ شكرا. ده ماكدو واقيلا. زميل. المهم حاليا جبرتونا الناس ديال كازا، عارفين كازا، لقيتوني في عين السبع. انا حاليا كاين في عين السبع، جاتني واحد la course لهنايا وكنتسنى في هاد الناس اللي نردوهم ان شاء الله. المهم جيت centre-ville. اش غنقول لكم، واحد الحرارة اليوم ما يمكنش، والله ما يمكن، والله ما كانت عندك ال clim خدامه لا خدمتي اليوم. المهم الحمد لله كانت الامور طيبة. شوفوا على الله، بسم الله. العالم الا هما هاد الناس. نهزوهم ونكملوا معكم. Avion, aussi, paraît. Ouais, il est retourné quand même au Bénin. Ah, il est retourné quand même. Il va revenir parce que c'est Kofi Bracco qui reprend la direction générale. Et ce qui est assez marrant, c'est que Kofi était anciennement Oui, c'est ce que j'ai entendu dire. sur place. Oui. Ben, c'est un ancien d'AGL, Ouais, un il était Bolloré. dit, il est embauché comme DG. Oh là là. Ah, ils ont posé la Ah oui, Ils ont dit, ah, vous pouvez vous garer ici, là, c'est bien là. Hein? Chef là, c'est bon. C'est juste ici? Ouais, c'est parfait ici. Je peux creuser la route, hein? Voilà, c'est Ça parfait. marche, ça marche. Super, merci. Merci beaucoup, chef. Ouais, pas de souci, madame. C'est 36. 36. Ouais. Oh là là. Je peux donner des euros, hein, si tu veux. Mais j'ai des euros. Ça vous arrange si je vous donne un gros billet de 100? J'ai Vous avez la pas de la monnaie. Ah, bah. D'accord. Voilà. 60. 60. Pièce de chance. Alors, Donnez-moi 200. Donnez-moi 200. Je vous donne 200. Ouais. Et je récupère ça. Ouais. Ça fait 120. Je vous donne quelques pièces. C'est bon. C'est parfait. Ouais. حاليا شدينا واحد ال course inDrive من هنايا من حدا marché Sénégal. غادي نهزوها نشوفو نديوها ان شاء الله للطريق ديالها، destination ديالها زعما. ايه يبا اياز، السلام عليكم ورحمة الله. جزاك الله. مرحبا. Can I use charge? Yeah, for sure. Type C, yeah. Oh no, the other. I got another one. The iPhone one? Or? Yeah, iPhone. Ah, you have the old one, yeah. Oh, sorry. It's okay. لقيتونا عاد حطينا هذا ال client، هذا client من الانجليز. وصافي وصلنا، راكم عارفين فين وصلنا، قضينا مع غراض الله يسخر. ونرتاحوا شي شويش هنايا، ايوا نرتاحوا شي شويش هنايا، نشوفوا شي course واحدة اخرى ان شاء الله. المهم دابا الكاميرا 1% غنديرها تشارجا هي والمايك واللعيبات، وان شاء الله نشوفكم عاوتاني في ما عرفتش شحال من course درنا دابا، mais اللهم بارك. كانت الخدمة الحمد لله. و نديروا الكاميرا والمايك يتشارجاو. يلا حيدوا عليا. ما عرفتش صراحة التصوير بالليل كي كيبان، ما انا تيبان ليا زوين واعر، الله اعلم. المهم الاخوان، شدات لنا واحد ال course دابا باش نهزوها، ماشي ب inDrive دابا، ب l'application الاخرى. انا عارفكم شحال من واحد دابا تيقلب وتيسول على l'application الاخرى اشنا هي. ان شاء الله غتجي الوقيته وغادي نبارطاجيوها معكم ملي غادي يوصل الوقت. client هو جا. Hello. Hello, how are you? Fine, thank you. How are It's you? from Narendra, yeah? Yes. Okay. How was your day? Doing good. Now weather is getting hotter. Yeah. More than India, yeah? Yeah, because I'm here for last 1 year. Okay. Working here. Okay. But I think Mumbai, it's hot than Casablanca. So this time it's very hot. Now we have rainy season in India. In Mumbai, we have rainy season. For next 3 months, it will continuous rain. Whoa. Because I was there like 2 years ago. Yeah, I was in Mumbai. Mumbai. Yeah, in the Bangalore. Bangalore also. Bangalore, yeah. Bangalore, yeah, nice weather in Bangalore. Wow, nice. Bangalore I is was kind of in, our IT hub. I visit India like in March. Yeah, in Mumbai it was so hot because the humidity. So maybe you visited there near May, June, April, May, June or some. The first of March, the last of March, Ah, March, and the beginning of April. April. Yeah, it's very hot in Mumbai. Oh, very, very, very hot. Yeah. Maybe 37, 38 degree temperature. I think more. I think more because I like I explored the city only at night. Ah, yeah. But Mumbai is open whole night, right? Yeah. Good for you. But at the whole day, I stay like in the hotel. I turning on the AC all the time. But it was very, very hot. So generally in India, Mumbai is kind of hotter. So in Mumbai you will never see winter. Oh, okay. So if you go to New Delhi, now we have around 38, 40, sometimes 45. Oh, And during winter, it's at midnight in December and end of December or January, it's 2 or 3 degree temperature. Okay. Oh, it's very cold. Yeah, sometimes very, very cold. I like Bangalore more. Yes, Bangalore Because the is weather is there normal. Normal and all the city a lot of trees. So you can walk and the people there also, all the Indian people are very kind. But in India, you go to different place, you will find different culture, different language, different Yeah, I food. Found that. Yeah. Even I can't speak their language. In India, we have 300 plus languages. Oh, So you don't really know. I mean, another country. Yes. If you go to northeast, which is nearby China or something, they're totally different. And their food habits is similar to China. They eat dog. Oh, Yes. Indian there in the north. Yeah, means they are different Whoa. Indian. They are not like us, right? They are different. Mixed with Chinese. We call Nagaland. So the place is Nagaland. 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 Good, you visited India. How long you have been there? I mean, for how long? Maybe 18 days, 18. Just for visiting. Yeah, just for tourists. Like, You met Shahrukh Khan. No, unfortunately, because I love like traveling. Ah, good, nice, man. Yeah, I've been in Turkey. I've been in Lebanon. I've been in Iran. Iran. Yeah, Okay. But before this war, right? Yeah. Before, yeah, it's like 2 years ago. And I've been in India also. I like the India most. If you go to India, my suggestion, you plan sometime in October. Ah, October. Okay. Yeah. And you go to northern part of India, like Kashmir. Ah, yeah, I know. And Himachal, Uttarakhand. So you will see Himalaya and all that part. Yeah. The mountains, yeah, there, yeah. Maybe in And the future. plus you can go to Taj Mahal. It's from New Delhi. It's 150 kilometer only. Ah, it's very close. Many crowd. India is very crowded. Very many people there. Yes, like almost 1 billion people. 1.4 billion. Whoa. It's like almost like During China. peak hours, it's too much busy on the road. So many cars. Yeah. know Nura Fatehi? Hmm? Nura Fatehi. Noura Fathi, yeah, she's Moroccan, yeah. She's Moroccan, she's but in India, she's actress in India. Yeah. Muslim actress. Yeah, maybe their parents, like one of them, maybe is India, yes. Moroccan, Canada, Indian. But she's basically from Canada. Yeah, she's born in Canada. Yeah. Her father, I think, is from Morocco, or mother from India. From India, yeah. So that's why she take the beauty. So from Indian and Moroccan, Moroccan, yeah. Beautiful mixed. Yeah. I heard that she is now dating Hakimi. I don't know if it is true. I don't know. I don't have any idea about this. I read it. The media يعني talk a lot about this, but Because Hakimi has very famous divorce with the yeah, Tunisian girl, yeah. Tunisian. It was, Tunisian wife, yeah. And she was, I think, 10 years older than him, right? Yeah. And she filed for alimony, and he has already transferred all the money into his mother's. Yeah, already, yeah. Good, good. The Tunisian lady was very clever, huh? Hakimi, he is from like a very poor family. Oh. Yeah, they originally like very, very poor from Now he is from the north of Morocco. Yeah, it's like a small city. It's called Al Araish. Yeah. So his father like immigrates to Spain with in a legal like way. Yeah, and after that he married like the Hakimi's mother. His And mother he is from Morocco. Yeah, Morocco also, yeah. They are both from Morocco. And they do like a lot of work to give their children like a good life. So when he tried to grow up and Real Madrid, because he plays at first at Real Madrid, Hakimi. وصلنا السيد البلاصه ديالو، localisation فين ساكن. المشكله ديالي انا ديال الصرف، ما بقاش ليا الصرف بزاف. باش نقول لكم، ملي كتخدم بالكاش دغيا تيطير الصرف. اليوم خدمنا في inDrive شويه، كان فيها الكاش، راه inDrive راه فيها الكاش، ما كايناش ال paiement par carte. وزيد على ذلك les applications الاخرين normalement كيكونوا بلا كارت، وحده فيهم بعدا كتكون بلا كارت معروفه، غتكون عرفتوها دابا علاش كنهضر. Mais الاخرى الكاش بزاف، الكاش الكاش. اليوم خدمنا بالكاش، عندنا ما نديرو. شوف واش عندي شي صرف هنايا، ما يمكنش. شوف فين مشى الكاش، فين مشى. دير تعيا ما تفكر، ما تعيا ما تفكر، ما تلقى ما دير. ايوا. ما تشرب شرابه في الصباح تمشي تخدم. اخويا شوف الكاميرا راه كتسجل، راك مسجل دابا في راسك. شوف عاش الملك، الله الوطن الملك. شوف غتقول شي حاجه ماشي هي هذيك غنطلع لك دابا، راه داركم راه كنعرفها، راه والله تنوصلهم لعندهم. شوف الوطن الملك اوروبا. والله العظيم والله. شوف هذه خاصك دير لها الله الوطن الملك اوروبا. والله العظيم بحال اللي قال له سميتو واحد الكورسه inDrive، راه نديوها. بحال اللي قال لهم سميتو داك الاخر شنو سميتو المالكي قال لهم الله الوطن الملك الشرطه، فهمتي؟ الشرطه. سير حيد، سير حيد، خلينا نشوفوا هاد خونا هذا فين هو. شنو بان لي راجع للزراوي يا صاحبي، شنو خربق انايا عاوتاني؟ ها؟ شباب حنا كنا غاديين عنده مزيان ولينا لا حول ولا قوة إلا بالله. اخوان لقيتونا دابا غادي نجد لنا واحد ال course inDrive، غنديوها دابا باش نجيبوها السيد. صراحة من زوين و ما كاينش kilométrage بزاف. شوفو نصونيو عليه ولا شي حاجة، بلاتي نخوف feu rouge. عرفتي كيفاش كيبان دابا التصوير بالليل؟ ترى واعر، ترى يا سلام، داكشي محلق. صونا على هاد خونا. الو الو. الو سلام. سلام، ça va؟ فينكم؟ حنا اربعه، اش كتشوفنا؟ نتوما اربعه؟ ويلي ماشي بزاف. المهم حنا غنبرك حداك انا الاولى. لا معايا حتى شي واحد. انا نبرك حداك القدام، ماشي مشكل. ماشي مشكل، مازال. مازال شحال طول؟ ماشي بزاف، صافي. هادي خوتي هادي كتمرقن بينا بالعربية، هاكم سمعتوا l'appel، هادي كتمرقن بينا. هاد الكورسة ربعة الناس، واش طاكسي ما كاينش ربعة الناس؟ واش شي مريضة ولا ما عرفتش شنو واقع ليك ولا مضروبة بكذا؟ وناس راكم عارفين دابا راه الليل هادي راه 11:30، راكم عارفين شكون اللي كيمشي في هاد الوقيته. المهم ما علينا، الله يعفو على كل واحد، وما عندنا ما نديرو حنا شي حد. ما غاديش نهزهم. جوج مغربيات وجوج شناوه، الله يسهل عليهم اختي، هذا ما كان. ايوا نشوفوا رزيق، كان جاب الله شي رزيق هاد العشيه. شدات لينا دابا واحد ال course ماشي ب inDrive، l'application الاخرى inDrive شدات لي واحد ال course دابا مزيانه، 2 كيلومتر ب 20 درهم. Mais je préfère l'application الاخرى. انا انوليتها دابا، انوليت ديك خيتي عندك خوتنا اربعه الناس او بزاف، وزدت انوليت دابا هاد ال course هادي جات دابا. شوف لك هنايا طان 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 طان. نشوفوا هاد ال course هادي على الله تكون مزيانة. استاذ بخير. الحمد لله، بارك الله فيك. لا ما مسموحش، اسمح لي الله يحفظك. عندك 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 عندك. السلام عليكم. وعليكم السلام. الحمد لله، بارك الله فيك، الله يبارك فيك. اسمح لي على وديت الكارو، بارك الله فيك. la ceinture عندي ولا ceinture مرحبا. حنا في الطوموبيلات ديال ودي غير الدنيا. Je vais reprendre à gauche et Ouais. je sais pas le feu. Garde bien au chaud. Ouais, tu peux. شي بعيد ياك. خارجي طويل. نمشيو مرة. ونمشيو مالا مراكش راه غير هنا. هذا هو مراكش يا راجل. يا والله لا مزيان. Oui. دابا نمشيو. لا لا. خلينا غير في كازا ياك. الخدمة شدانا واحد. اه والله العظيم كون كان شي week-end بعدا. والله ما كرهتش. Tu es capable زعما tu peux le faire. اه دابا نديك. لا زعما si on te بارك الله فيك خويا، الله يحفظك. نعم لا. Tu sais comment lui dire Anis زعما والله قال لك واش انت زعيمي. اه bien sûr، دابا نمشيو لمراكش، نمشيو لمراكش، نمشيو لطنجه، نمشيو لطنجه. ماشي دابا، après زعما. نمشيو après. النمرة راه موجوده. آه الله يا ودي. كبر بك. الله يا ودي، مرحبا، حنا خدامين، المازوت كاين. لا خصنا نزيدوه. مراكش دابا الحمد لله l'autoroute جوج سوايع ونص انت في مراكش. من هنا لمراكش جوج سوايع ونص في l'autoroute. هكا المهم ساعتين، ساعتين ونص. داكشي اللي كاين. برا طولتي من برا سايق، انا قلت له كنمشي بال M 50 دقيقه، هذا مراكش. ولكن صباح بكري نهار العيد من 4 الصباح ل 5 الصباح، عارف ما كاين الا بوليس 50 دقيقه. كيكونوا ناعسين ديك الساعه. 50 دقيقه. تبارك الله. الدري صاحبي اللي غنبات عنده. Mais راه بزاف داكشي. شفت قدامه قال لي قلت لاباس، قلت ليه والله الا لاباس. بيني وبينك c'est pas bien. C'est pas bien والله. Pas bien. الله c'est pas يهديك. bien. الله يهديك. 50 دقيقه. La vitesse راك واقيلا dépassيتي 180 ولا. C'est normal. عرفتي اذا شدوك يحيدوك permis. انا عندهم ما يحيدوا لي permis فرنساوي، passeport الطوموبيل فرنساوي. اه صافي فهمتك، حيت حنا في المغرب نقدروا نتفاهموا. الله يرضي، الله يرضي عليك. ماشي فرنسا، اما كون كنا فرنسا ما كاينش نتفاهموا. انا عرفتي هبطتها من باريس. تبارك الله، نعم لا. كنت 180 mais. بالعقل بالعقل. بالعقل. نعرف. لا انا مشيت بالعقل، الله يهديني الصراحه، الله يهديك، الله يهديك. اللهم امين. لا راه بعد ذاك الزبل بعدو فيه الخطر بزاف بعدو. لا لا بزاف، هو 300 kilomètres par heure راه. بعد ديك الزبل بعد يمنا. مرحبا. Donc خفت على حياتي وانا ما كنت واه ياك لاباس. عافاك. نعم لا. Sont très beaux, c'est quoi la marque? هاد la voiture؟ لا ماشي. قال لك ريحه الطوموبيل. الريحة هذا العود. نعم. كيما كان انا كناخذ غير بيم ولا occasion زعما le moins cher، زعما ماشي شي حاجه. خدام مزيان. تبارك الله يحفظك، مرحبا. الله يخليك، الله يخليك. الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يجزيك بخير. يلا انا Bonne soirée. سلامة. والله عمرك حبيبي. سلامة حبيبي، تهلا في راسك. مراكش. مرحبا ان شاء الله، مرحبا، الله يحفظك. عطانا 50 درهم، الله يخلف عليه. الاخوان لقيتوني عرفتوا فين؟ هذا اللي en face معايا دابا، باش نقاد لكم الكاميرا، هذا اللي en face معايا هنايا هذا Twin Center معروف هنايا في كازا على شارع المسيرة الخضراء، ما كاينش اللي ما تيعرفوش. اش غادي نقول لكم حاليا؟ التحدي ديالنا ديال 12 ساعة بقات فيه تقريبا شي 5 سوايع اللي مازال، وما كنظنش غنكمل ولا حقاش عيد ديال بصح. والحمد لله، الحمد لله وصلنا لواحد رقم مزيان تقريبا. دابا نكونوا هادشي هذاك ما كان باقي ما خلصنا لا مازوت، باقي ما حيدنا لا مازوت لا الفلوس ديال l'application surtout inDrive، لا والو، لا غداك لا حتى شي حاجه. تقريبا وصلنا دابا 600 درهم، 600 درهم في 7 سوايع ديال الخدمه. الحمد لله كانت الامور مزيانه بخير. وثاني مرة عاوتاني تحية للامن الوطني، واللي كرهنا دبر راسو شغلو هذاك. المهم حنا تحية للامن الوطني، هادشي اللي كاين. والله الا حسيت حاس براسي عيان. L'application اخرى عندي فيها واحد l'objectif خاصني نكملو، باقي لي جوج ديال les courses، جوج ديال les courses. inDrive ولات كتلوح لينا شي courseات ماشي تا تما. انا inDrive ما كنحملش نخدم بها صراحة بالليل، راكم عارفين المشاكل الليل وهذا، surtout دابا 11 ونص ديال الليل. كما قلت لكم inDrive انا صراحة ما عزيزش عليا نخدم بها بالليل بزاف، لحقاش ما كتعرفش مع من. ما كتعرفش مع من كتلاقى، شكون كتهز، كتلقى تصويرتو، بعض المرات كتلقى بلا تصويره، بعض المرات السمية ماشي هي هذيك. المهم كاين مشاكل ديال inDrive بزاف. هذاك الشيء علاش كنبغي نخدم ب les applications الاخرين. Les applications الاخرين، شوف، هو ما كاينش شي حاجة sécurisée 100%، حنا في يد الله. كما قلت لكم، انا inDrive صراحة ما تنحملش نخدم بها في الليل، ماشي sécurisée بزاف 100%. So كنفضل نخدم ب les applications الاخرين. Les applications الاخرين ما تيكونش عليهم الطلب بزاف، ما واحد ال demande بزاف بالليل. اما inDrive راه كتبقى خدام 24 ساعة 24 ساعه، غير هو مرات كيكونوا les courses بعاد عليك شي شويه، خاصك déplacer وهادي حتى لعند ال client. لما ما تتخرجنيش. الحمد لله، l'objectif ديال 12 ساعة ما نقدروش نكملوه، بدينا في 2 ديال النهار، دابا هادي 11 و 40 دقيقه، 11 ونص، 11 و 40 دقيقة تقريبا، بقات لينا 21 دقيقة ل 12. كان نهار مزيان الحمد لله. كما كتشوفوا بدينا مع 2 النهار. انا من الصباح ما بقيتش كنخدم فيه نهائيا، نخدم غير مرة مرة بحال هكا في العشيه، وكيكون كيف فهمتي معاه بالليل كيكون جو شوية بارد، كيكون الناس كاين اللي باغي يخرج، كاين هذا. حاليا هادي دابا 12 دقيقة تقريبا. غنشوفو ولا بغات تشد لينا واحد ال course هنايا، شدات مزيان. هذا باش تشد، بصراحة راه بعيدة علينا، ولكن زعما البلاصة اللي غادا بعيدة شوية، ولكن باش t'accepter je sais pas علاش. عييت الصراحة، والله إلا عييت مع الصهد، بنادم كي دغيا كيعيا. كنت واحد شوية صافي كنفكر انني نمشي بحال هادشي للدار. وجاتنا واحد ال course قال لك اسيدي اجي دينا، قلنا له مرحبا، شنو نهزو هاد ال course هادي نشوفوها فين غادا عاوتاني ونديوها يا ربي. الجو صراحة الله، او حتى ال matricule هادي ماشي ديال المغرب، هاد اللكسوس هادي هنا هادي ماشي ال matricule ديال الميريكان واقيلا ولا ما عرفتش. شنو قنت هاد ال matricule هادي؟ راه بنادم، شوف شوف شوف، ها الكاميرا خدامة، ها هو لصق تما، لصقك شي واحد مع الارض، ترى بنادم ما كيحشمش. ها انت Glovo، ها صحاب ال livraison الله يهديهم، ترى عالم والله يتز عالم. ها انت دابا بنادم ما عندوش الحق كاع يدوز وكيدوز، هذا عنده الحق يدوز. شوفوا هاد خيتي هادي فين هي نهزوها. لا تخاي الموتور، لا تخاي الموتور، لا تخاي الموتور. سلتو من هنايا احسن لينا، كاينه الطريق هادي سلتو معاها طون احسن ما نوقفو في ال feu rouge ولا لا. ترى واحد الجو يا سلام، والله حتى جو واعر، جو باريسي، ولكن الطريق مزيانه ولكن كرصه. شوفوا الخيز دابا قبيلة انا كنت هنا جيت شارع اونفا، دابا يلاه جاتنا كتوصل هنا. ها هو فهمت دابا، فهمت سطا. واخا هنا واقفة في ال feu rouge يا صاحبي. على بلاصة فين واقفة لينا هادي. شوفوها فين هي، ما عندنا ما نديرو. واقفة لينا في ال feu rouge يا صاحبي. ترى شي بلايص كيوقفوا فيهم شي clients، حتى بلايص ديال العذاب. كتبانش ليا كاع. صافي انا دايرة عندك، انا دايرة عندك، راه الشارع انا دايرة. حيت ما بان لي حتى شي واحد وانا ندخل في الزنقة. صافي حيت يلاه هبط، صافي. Ça marche، ça marche. دابا هذا هو الاشكال. دابا انت بنادم طالب لك على الشارع، ياك؟ مdemandé لك على الشارع الكورس وخاصك تسناه في الشارع، كي غدير ليها صاحبي؟ هذا البوليس ما عرفتش انا كي غندير ليها، والله ما عرفت. بعض المرات كنبقى كنشوف، والله الا كنبقى كنشوف، كنلقى بنادم ما كتعرفوش واش كيفكر بعقلو واش كيفكر بشي حاجة اخرى، والله ما عرفت. انا تيفكر بالعقل نقولو. Merci beaucoup حسن، سلام. بقيت انا تما واحد 30 secondes تقريبا، بان لي شي واحد ما صيفط message، ما جاوب حتى واحد، قلت يمكن في الزنقة. لا، كنت هابطة في l'ascenseur. ايوا صافي، وراك عارفه تما حضيات الشارع enfin. البوليس. Surtout les motards ما تعرفوش منين يخرج ليك. شحال من مرة وقعات. كي داز النهار مزيان؟ Fatigué. حرارة والعيا. انا fatiguée، ما خدمت. ويلي، اي اي اي، ما عندكم شي ديال العشيه؟ نهار كامل خدامين في la cour. باش؟ في la cour شي ديال les publicités. كيسالي وشي. ايوا شوية الصبر. هذاك الشيء اللي كلشي غيدوز. كنا كنقراو في واحد الوقيته كنقولوا خصنا نخدموا، خدمنا طلعت لينا خدمة في الراس. اي حاجة كتبغي ديرها كتشد 4000 درهم ولا 5000 درهم كتقول ما كافيانيش، خاصني نشد اكثر. سبحان الله، الانسان كتقنعوش. هو الانسان خلق الله هكذا. زعما في الحال اللي عنده القناعة. هو شوف les objectifs ديالك كيكبروا. فهمتي؟ في الاول كتكون كطلب غير اللي كان stage gratuit، من بعد كتولي خاصك salaire، كتولي عاوتاني لا هادشي ما كافينيش. السميك ديالنا راك عارفه راه ما يوصلك حتى المحمدية، ما يوصلكش ليها. Surtout دابا. دابا كثار. هاي كازا غير transport ديالك transport public، خلينا زعما من الطاكسي ولا من les applications، غير transport public خاصك ميزانية. هذاك شوف الكرا ما تدوش عليه، الكرا ما تدوش عليه، الكرا راك عارفه الكرا رخيص بعيد، قربتي غالي. اللي كان رخيص تا هو طلع. راه تا هو طلع. ولا في الثمن ديال هذاك الاخر اللي كان شحال هادي، راه كلشي كتبين. حيت دابا مع هادشي ديال الترياب وهادشي اللي كيوقع، الناس كتقلب على الكرا فين ما كان ويكري بالثمن. ما احسن العوان. الحياة صعبة. اي حاجة، سواء كرا سواء مصروف سواء شوف المصروف ديما دوي عليه المصروف. راه ملي كتجي تشوف راه كتلقى راه حاجة كتنسيك في حاجة. والله العظيم مصروف دابا الانسان كيشوف غير راسو، غير بوحديتو، غير فطورو وغداه وعشاه غير في الدار، ماشي زعما في les restos ولا زعما هكا في سناك ولا غير ديالو، يطيب فطور ديالو، يطيب غدا، يطيب عشاء، خاصو même pas واحد 150 درهم في النهار. باش تخرج تقدر راه ما يمكنش تزيد 7000. العافية. وصلنا la course ديالنا. هاد الدريريه الله يعمرها دار، هاد البنت الله يعمرها دار، بقيت غادي معاها في الطريق تنهضروا على الخدمة، تنهضروا على شحال من حاجة. انسانه gentille بزاف، والله الا gentille بزاف، واحد l'auto ديال la gentillesse. الله يعمرها دار. كاين ولاد الناس، كاين بنات الناس، الحمد لله. كاين المغرب ديالنا زوين، كاين ولاد الناس، كاين بنات الناس. كنظن هذه اخر course درنا، الحمد لله كانت الامور ça se passe bien اليوم. باقي لي واحد اللعيبه، باقي لي course وحده نكمل واحد l'objectif عندي، mais ما عرفتش واش غتجينا شي حاجة ولا لا. جات شي حاجة ن accepter ها صراحة، غادي ن accepter ها. وغادي نديها دابا 12 ونص ديال الليل هادي. قريب انا جيت قريب لل CFC، la zone ديال ال CFC وكذا، راكم عارفين. غادي نشوفوا على الله نصيدو شي course تما فين ما كانت غادا نشوفوا معاها. لقيتوني باقي ليا course وحده، غادي عندي واحد l'objectif اليوم ديال l'application الاخرى. غادي نشوف الا قدرت نكمل. باقي لي course وحده اللي بقات ليا، وعندي 10 غدا. المهم اليوم بقات لي course وحده، غنشوف الا قديت نكملها اليوم، لا ما قديتش غادي نشوف حتى الغدا ونكملوها ان شاء الله. وغدا عندي 10 ديال les courses. المهم نحاول ما امكن اليوم نكمل ديال اليوم، وغدا ان شاء الله نشوفوا بلانو. المهم اليوم خصنا نكملوا هاد ال course هادي الصراحه، باش يعطونا واحد البونيوس كما كيتسمى، واحد البونيوس، ومن تما غدا نقدروا نكملوا 10. 10 الا كملناهم عيطونا واحد البونيوس واحد اخر زويون. المهم هاد l'application في les commentaires كثر عليها الهضرة بزاف، بنادم كيقول لك خاصك تبارطاجيها معنا هادي هادي هادي. انا ما بغيتش ندوي عليها دابا، ما بغيتش نحرق المراحل، لحقاش فيها بزاف ما يدار وبزاف ما يتقال. هذاك الشيء علاش بغيت نخليها لكم حتى السلسلة ديال الفيديوهات ديالها بوحدها. غندير واحد la série ديال الفيديوهات ليها بوحديتها، نصوروها غير هي بوحديتها، نهضروا عليها غير هي بوحديتها. دابا نحاولوا نديروا inDrive. الفيديو الاول، اول نهار ديالي في inDrive، راكم شفتوا الفيديو، الحمد لله وصل بزاف ديال الناس. دابا عندي الفيديو هذا اللي كنصور فيه دابا ديال التحدي ديال 12 ساعة ديال الخدمه، قريب نكملو الحمد لله. في تقريبا 7 سوايع ونص، 8 سوايع، وصلنا لاكثر من 600 درهم. قبيلة قلت لكم باقي خاصني واحد 10 درهم، 11 درهم باش نكمل 600 درهم. راه كملنا دابا الحمد لله وفتناها. بقى ليا حاجة اخرى، بقى ليا حاجة وحده، باقي ليا شحال من فيديو في inDrive، غنحاول ما امكن نصوروا لكم، ومن بعد غادي ما عادش باقي شي ثلاثة فيديوهات ولا مع اربعه، ومن بعد غادي نمشيو l'application اخرى نهضروا عليها ان شاء الله، لان كاين بزاف ما ندويو على هاد l'application هادي، كاين فيها خدمة بزاف. المهم ال secteur اللي كاين فيه انا دابا راه اغلبية يكون عارفو. انا دابا جيت Area Mall، ما كنبغيش نجي لهنايا لحقاش بلاصة sécurisée بزاف. والمهم راكم عارفين الاخبار في الطاجين، والله ما عرفتش كيسمي كيفاش كيقولوا ليها. نجيو نضربوا دويره هنايا، على الله تكون تجينا شي course نديوها ونمشيو. هاد القنت هذا ترى مشهور، هاد القنت هذا مع صحاب زيرو صافو، الله العظيم الا مشهور ديال بصح. الله عيش، والله تعيش. بقات لي واحد شوية ونمشي في حالاتي.